أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون اللهم زد فزد بارك الله. وسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان فزد بارك الله. سبحان الله سبحان الله. ألا تطغوا في الميزان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وأقيموا الوزن
ولا تخسر الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله سبحان الله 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 خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان الحمد لله سبحان الله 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما يخرج منهما سبحان الله سبحان الله سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي كل من عليها فان كل من كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى ذو الجلال والإكرام. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله